البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيده. انا اليوم في العروبيه، جو زوين، كتصب عندنا الشتا، الشتا في الصيف. مهم الجو كي داير. المهم انايا فقت هاد الصباح بكري وتشهيت انني ندير رغيف ونديرهم، نعجنهم ونطيبهم مع العواد في الفراح، في هذاك ديال الطين. اللي ما كيعرفش الفراح هو هذاك الصحن ديال الطين. المهم انا غنوجدهم دابا، راه غادي ندخل نعجن وغادي نخرج باش نطيبهم معاكم هنايا برا في هاد البليصه هادي، نشعل فيها العافية وغادي نطيب فيها. خليكم معايا. انا حطيت الطحين، غربلته شوية ديال الفينو وشوية ديال ال force وحيت باش نقرص. المهم انا هنايا غادي نعجن وغادي نرجع معكم. المهم البنات، هنايا ساليت العجينه، هانتوما دلكتها مزيان. غادي نقسمها دابا، نقرصها ونخليها ترتاح ونخرج نشعل العافية ونهبط واحد هذيك الفراح باش نقادو على العافية ديك الساعة باش نجي نلوي، عاد باش نخرج نطيب. انا قديت الرغيف ديالي، المهم درت لهم بحال هكا وغادي ندهنهم بالزيت والزبيده، غادي نخليهم يرتاحوا، نغطيهم بشي بلاستيكه وغادي نخرج نقاد برا العافية، وعاد باش ديك الساعة ندخل نبدا نلوي ونخرج باش نطيب على برا وانتم معايا. ما عارفينش الفراح، الفراح هو هذا، هذيك بحال المقله ديال الطين. المهم انا درته يسخن، دابا نمشي نخرج الطابله ونخرج العجينة هنا ونبدا نقاد معكم. المهم هنايا البنات، انا خرجت الزبيده ديالي والرغيف ديالي لهنايا وراه هذاك سخن، وهنايا بديت كنلوي. المهم انا شوية غادي نبدا نطيب مع هذا الجو زوين، عرفتي واحد البريد جاي على مزويناتو وانتم معايا. انا مازال كنطيب. المهم ها هو الملوي ديال الكانون كي كيجي. المهم الا ما رديتيش معاه العافية دغيا كيتلهب، الا ما رديتيش البال مع العافية دغيا كيتشوط. المهم انا قربت نسالي، غادي نعمر اتاي وانا معكم. اول رغيفه الاولى دائما تتكون خارجه فيها شي حاجة. المهم ها هي اول رغيفه طابت، غندير الاخرى وانا معكم. المهم يا البنات، هذا هو المسمن ديال الفراح مع هذا الجو الزوين هذا هكا. اليوم الغدا والفطور برعاية العواد ان شاء الله. حتى الطويجين غادي نصبو هنايا وانا معكم. المهم انا نمشي نوجد اتاي وغادي نفطروا، ديك الساعة نصور لكم الغديوه ان شاء الله. وهنايا بعد ما ساليت عمرت اتاي وخرجنا باش نفطروا هنايا في هاد البلايصه. رجعت معكم هنايا عاوتاني، رجعت باش نوجد الطويجين. عندي الحيمه، بصيله مشلطه وخضيره متنوعة، العطريه، الزيت، وتما شوية الثومه والقزبر. المهم ها هو عاوتاني كتشعل ليه العافية تما، كنديرها بالفاخر نطيبو على الفاخر. وهنايا في الزنقة عاوتاني برا ديال الدار. المهم خليكم معايا تشوفوا الطويجين كي غيجي. غنصب الطاجين، غندير البصيله هي الاولى. انا كيعجبني نكثر البصله باش كتجي مدغمره في الطاجين. من موراها غندير عليها زويته، عندي هنايا الزيت البلدية او الزيت العادية. غندير فوق منها الحيمه وغادي تتشحر شوية، عاد نزيد عليها العطريه، نحطها فوق الكانون تتشحر شوية عاد نزيد العطريه. هنايا ملي غلا الطاجين غادي ندير دابا العطريه وندير الثومه وقزبر ومعدنوس، وغادي نخليه يطيب، يدخل اللحم شوية في الطياب عاد نستف عليه الخضرة. وانا معكم. عندي الثومه والقزبر ومعدنوس غنديرو خرقوم. البنات هنايا درت العطريه وانا كنحركو هكا باش تدخل فيه ديك العطريه، ودرت الثومه والقزبر ومعدنوس. المهم غنخليه يشرب مزيان هادشي، وغادي ندير البلول وديك الساعة ان شاء الله نرجع معكم. هنايا بعد ما تشحر ليا الطاجين ديالي غادي نرمي الخضيره، نوجدها ونرميها وانا معكم. انا دابا درت الخضرة، داكشي عشوائي عروبي. المهم فاش يطيب الطويجين ديالي راه غنشاركو معكم. تبارك الله عليكم. الطاجين يلا دخلته من على الكانون، نسيت ما صورتوش برا حتى دخلت عاد تفكرت. المهم راه باقي تيبقبق. هذا خليته بقى تيطيب على خاطرو على المهل. المهم حيت كنا باغيين نتغداو به الساعة، صدقوا ولاد عمنا هنايا جابوا عندنا الغدا وتغدينا بالغدا اللي جابوه، بقى هذا دابا غادي يبقى حتى العشاء. تبارك الله عليكم، وما تنساوش ديروا abonner وتشتركوا في القناة ديال يوميات امي سعيده، وتبارك الله عليكم.